السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يعطيكم العافية. كيفكم؟ يسعد صباحكم، صباح الخير يا شباب. اليوم بدي احكي عن البورد الصيني، أكثر أعطاله عطل الباور. أنا بالنسبة لي هذا الأعطال يا شباب الصراحة مثل ما بقول أستاذ حافظها غيبا، دغري بعرف شو العطل بغيره بضلني مكفي. تمام، بس حبيت كالعادة شارككم هيدي الفكرة. بالنسبة للبورد الصيني يا شباب، بس لأعطي فكرة سريعة ونصيحة، عفوا كمعلومة. دايما هي خاصة هذا النوع من البوردات أكيد بيتغير الشكل، أما الباور نظامه واحد. كل الفكرة إنه هو عم ياخد 220 فولت، عم يعطيها لترانسل في الريت، عم يطلع لي جهدين، جهد 12 فولت لحتى يغذي لي دارة الكنترول فينا نقول، وجهد تاني للإضاءة ببلش عنا من ال 24 فولت بيوصل لل 100 فولت حسب حجم بورد الشاشة. تمام. وفي الشاشات الحديثة صارت السمارت، أو ما شرط تكون سمارت، البوردات الكبيرة إن شاء الله يكون عندي وحدة هون منها بالكسر، ما بعرف هلا ما بدي أدور. بيكون الباور عبارة عن قسمين كالعادة، بتلاقي قسم للستاند باي بس بيطلع 12 فولت، وقسم تاني بس بيختص الإنارة. بس مبدئيا نفس السيركوت، نفس الاي سي، نفس الترانزستور. أنا بالنسبة لي يا شباب هيدي البوردات في بعض الأعطال عم بتكون مثل ما بيقولوا محيرة. بنلاقي كل شيء عم بيعطي شغال، ما في شيء عم يعطيني شورت او كور سيركويت، فعم بيكون العطل هو الاي سي ذات نفسها عم بتكون فاصله من قلبها. هيدي الاي سي يا شباب دايما في لها بن اكيد لحتى تعرف الاجر رقم واحد. انا بالنسبه لي هي هاي. تمام، شلت من الكهرباء حياها. هي بتكون الاي سي درايف لترانزستور الموسفيت، هي يلي بتولد نبضات لترانزستور الموسفيت. فيا شباب هيدي الاي سي هي شغلتها ووظيفتها تعطي اشاره نبضات لترانزستور الموسفيت لحتى تامن نبضات للترانزستور، تعطي عفوا للترانسل في الريت، تعطيه اشاره مقطعه دي سي لحتى يعطيني جهد من تاني ميل. فاذا هي هاي الاي سي اساسيه، وهي المفتاح الباور الاساسي. بالنسبة للباورات مدخل 220، عنا فيوز، عنا ريزيستانس حرارية، عنا دارة الرنين اللي هي مؤلفة من ملف ومكثف، عفوا مكثف سيراميك وريزيستانس، بعدين بفوت على ملف، وهذا الملف معروف، هو هذا كان فائع يعني. هذا الملف يا شباب بس هو ما يتضمن من دارة الرنين. هذا منه ترانس، دايما في بعض الزبائن يفكروه ترانس، هو شغلته بس ملف مثل ما شايفين، بفوت الحامي وبفوت البارد، بيعمل تحريض. انا بالنسبه لي بسميها دارة الرنين. ايه شباب دائما انا بقطش الفيديو انه بيجي الزبائن او بيسالوا، فاكثر الاشخاص بيفكروا هذا الترانس، لا هذا عباره عن ملف جاي بشكل الترانس، هو ما يضمن من دارة الرنين. بعدين بنفوت على البريدج والكاباسيتر، هون صار عندي تيار مستمر، بعدين بقدر اتحكم فيه من خلال هاي السيركوت لحتى امن نبضات. ما فيني دغري اعطي تيار مستمر للترانس انه بيعتبره شورت، فهون بفوت على سيركوت بيعمل لي نبضات سن منشار او شو ما كانت الاشاره للترانس الفريت لحتى من تاني ميلي يعطيني الجهود اللي انا بكون محددها من خلال عدد اللفات. فاذا انا اول ملاحظه لإلي اكثر اعطال الفيوز قليل يحترق الريزيستانس الحراري، بس يضرب دايود واحد اجباري بدك تغير البريدج. الكاباستر اوقات بس تفعل كهرباء بينفخ، او من هون اوقات بيعفن بدك تغيره. هيدي من الاعطال السهله. الاعطال الصعبه لما تفقع السيركوت هون، لما تولع هول القطع الاس ام دي الصغار، هون صار شغلك. يا بدك تكون حافظ او يكون عندك سيركوت الداتا شيت لكل البوردات كل انواعها، او بده يكون في عندك بوردات كسر. فهون انا بالنسبه لإلي عاده انا بعتمد على البورد يكون في عندي وحده مثلها، ما عم لاقي داتا شيت اساسي لكل السيركويات. مبدئيا هن مثل فيك تقول ستاندر، عم بيعتمدوا على اي سي وحده. كل هول البوردات اللي شايفهم عباره عن اي سي وحده، هي بتولد النبضات لترانزستور الموسفيت. فانا الصراحه فيكم تقولوا شوي حافظ توصيلاتها، هون بعتمد انا على الحفظ تاعولي، ودائما بستند مثل مراجعه على بعض البوردات من هول المقاومات الصغار الاس ام دي، كتير نحن منعوزهم. فانا بالنسبه لي بهذا الفيديو ان شاء الله حاشرح كيف عرفت انه هي عاطله هذا الاي سي دغري، يعني مجرد فيك تقول 10 دقائق دغري صلحت التلفزيون. وخليني اشرح لكم ستيب باي ستيب، نشوف. اوكي شباب، انا بالنسبه لي هيدي البورد اول ما استلمتها من الزبون كان في عندي الترانس اللي كنا احنا عم نحكي عنه، لقيته فاقع.
قال لي الزبون بس فاقع الترانس. قلت له يا صديقي هذا منه ترانس، هذا عباره عن ملف تحريض. المهم هو بيصلح صديقنا برادات وغسالات، افتكر انه ترانس. قلت له لا، حتى هذا كمان منه ترانس، يعني هذا ما بيحترق. فقنعته انه مش هو العطل. دائما بفكر الزبون او اي شخص انه خلص بس هو العطل. دائما انا منه عن نفسي يا اصدقائي، بس لاقي قطعه محروقه بحط احتمالين، ليش احترقت؟ تمام، اللهم صل على النبي، ليش احترقت؟ والسبب انه نطلع القيمه الاساسيه لها، انه هذه القطعه اوكي شو شغلتها، بدي اعرف انا كمان شو شغلتها وشو وليش احترقت. تمام، مش دغري خلص غيرناها. فاول ما شلت العازل هذا، في ناس كثير بتلغيه فيفضل ترجع ترجعه. تمام، بكون تحت البورد، دائما هن بحطوه على قسم الباور. يا صديقي هذا الترانس انا اول ما استلمته للبورد لقيته عاطل، فكيته، نظفت من تحت بالتنر وكل شيء، لقيته كفائع مؤثر على مؤثر على الكاباستر السيراميك، بس منه ما كنت اعرف شو السبب لحتى فقع. المهم اول ما فحصت مدخل الكهرباء لقيت الفيوز عاطل، اكيد غيرته. ما بحط سلك محله او شريط، مغيره هو ذاته عشان نخلي البورد نظامي مع حماية. وضليت ماشي، لقيت هذا الملف الاول شغال، ريزستانس حرارية شغالة، كاباستر نظامي 100%، الديودات كله تمام، ترانزستور تمام، ريزستانس الحرارية هي انا شارع عنها بفيديو اوقات كتير بتعمل اعطال كمان تمام. هون انا الصراحة شكيت بحالي انه معقولي بس هو يفقع على حاله. انا بعدين اكتشفت انه في مثل عفن، شو بسموها هلا، ليكو هون البورد تاعيته، هو شكله ساكن على البحر او شيء ما بعرف. لاحظوا الرطوبة كيف، وما عم بيستعمل اتش دي ام اي ومشغل اشتراك ساتلايت. بس المقصد انه ليكو الرطوبة عنده شو عاملة. فانا حطيت احتمال انه يكون عنده السبب هو شو، الرطوبة ذات نفسها او الجو المعدوم، يعني ما بعرف شو بدي اسميها، مشكلة من عنده. فانا قلت يمكن هذا الاحتمال. غيرت الملف، غيرت الفيوز، كل شيء تمام، ما لقيت غير الكاباستر بس عم بيعبي كهرباء وما عم يطلع لي على الاوت. فاللي سويته انا لاحظت انه الكاباستر عم يضل مخزن. اول شغله شكيت فيه انه يكون في شو كورت يكون في شرط على الاوت، كور سيركوت على الاوت. فحصت اول دايود تبع 12 لقيته نظامي، فحصت الدايود يلي بيغذي الاضاءه لقيته نظامي. فاذا خلص قلت ما في عندي مشكله بالاوت، خليني في الشك بالفوتوكوبلر او بسموها الاوتو كوبلر او دائره العزل، وشوف الترانزستور تاعولا اللي هو تي ال 431 والمقاومه اللي حواليه، المقاومات اللي حواليه لقيت كل شيء نظام. فاذا ما عندي شيء عامل شورت او كور سيركويت، والتغذيه طالعه للكاباسيتور. هلا بحكي عنها، شارح عنها هون، لقيت كل شيء نظامي، يعني ما في شيء شك فيه. فهون خلص دغري حصرت عطله انه تكون الاي سي ذات نفسها مولدة النبضات هي اللي تكون فاصله من قلبها. برجع بقول لقيت الكاباستر ما عم بيفرغ، يعني عم تضل 400 فولت عليه، ما عندي مشكله على الاوت، الاوبتو كابلر شغاله، دارة العزل كل شيء حوالين شغال. دغري انا بشك بمين؟ بدارة العزل، عفوا بالاي سي مولدة النبضات للترانزستور الموسفيت. طبعا للتاكيد مشان ما اكون ناسي شيء، انه هودي الريزستانسات انا كلهم بكون فحصهم يا شباب. تمام، هو كلهم انا بكون فحصهم. اللهم صل على النبي. هلا هلا. فنجي هلا انه ليه دغري شكيت فيها. انا بالنسبه لإلي بفحص، بجيب هيدي الدارة، هيدي الاي سي، حامشي بهالمبدا، هي توصيلتها هيك، بس خليني عفوا بالطول بهالطريقه. خليني اشرح لكم هلا. دغري بنهتم بالاجر رقم واحد، حاطين لكم سهم، هي الاجر رقم واحد. تمام، دائما اذا ما كان ممحي الرقم تمشوا على الصوره. اجر رقم واحد دائما انا بفحصها بتكون اخذي على البارد الجراوند. اجر رقم اثنين بكون عاطي الفوتوكوبلر او اوبتوكوبلر دارة العزل. فانا اللي بسويه هون بفحص واصله على دارة العزل، واصله دارة العزل من تاني ميلي كمان لازم يكون اخذ بارد. بفحص هي اخذ بارد لحديت هلا تمام. بفحص من تاني ميلي هلا، بلاحظ بفحص الاجر الاخيره هي رقم 6 عاطيه ترانزستور الموسفيت على الجيت. دائما بكون في ريزيستانس هون بالاوم، يعني بال100 اوم ونزول مش طلوع. انا حط هون اوم بكون قيمتها واطيه. فبفحص هون كمان هيدي الاجر الاخيره اللي هي بالمقابل للاجر رقم واحد، اللي بيكون اجر رقم 6 واصله على اجر الجيت، لقيتها كمان واصله نظامي 100%. فاذا بلجأ للتغذيه، هيدي الاي سي لحتى تشتغل بدها تغذيه ذاتيه لها، بتكون اخذه في سي سي
من الكاباسيتور دايما نحن بنشوف ال 50 فولت يلي هون بكون اخذ من ترانس الفريت، بكون في له دايود وريزيستانس عادي، دايود مثل اي يعني توليد تيار. فهون بكون في عندك جهد ما يقارب 15 بيوصل ل 20 25 حسب كل بورد. فاذا هون لقيت كمان في جهد موجود على الاي سي، فقلت لحديت هلا كل شيء تمام. فخلص انت يا اي سي عاطل. يلي بسوي انا عندي بعض البوردات بكون في عندي عطل بالسي بي يو او غير عطل، بس هم تكون الاي سي شغاله. يلي بسويه اول شيء بشيل الاي سي تاعيتي، بحطها على جنب او بلحمها. هلا انا عاده بحطها على جنب مشان ما تضيع، حاططها انا هون تمام. بشيلها وبحطها على جنب، وبجيب اي اي سي انا بكون واثق منها انه شغاله، وطبعا برجع بعمل بعيد القياسات اللي انا عملتها نفس القياسات. فاذا هيدي هي، ما بدي لكم الصراحه ما بهتم للرقم، لانه الاي سيات هو كلهم كل وحده لها رقم، ما في رقم محدد. انا عم بحكي على خبرتي الخاصه، انا هيك بشتغل، بمشي على التوصيل تمام. فبلاقي نفس التوصيلات بشيلها بركبها محلها. انا اللي سويته شلتها ركبتها هون، اشتغل التلفزيون نظامي 100%. فاذا يا شباب انا بالنسبه لي هيك بشتغل ستيب باي ستيب. يلي سويته مثل ما قلت لكم، اول ما استلمته للبورد لقيت الترانس هذا عفوا الملف التحريض لقيته فائع. سالت حالي ليش فائع، ما كنت اعرف. شكيت موضوع رطوبه او شيء، لانه هذا بحياته ما بيفقع، ما في عليه حمل، ما بيمرق فيه تيار كهربائي عالي تمام. فشلته نظفت من تحته، ركبت غيره، غيرت الفيوز، لقيت الكاباستر عم يضل مخزن، فرغت، فحصت قطع اللي هون، ما لقيت شيء عامل شورت او كور سيركويت. رحت على الاوت كمان ما في كور سيركويت. جيت على دارة العزل ودارة التي ال 431 كله نظام 100%. فاذا دغري بشك بالاي سي. تفضل. ف حسبي الله ونعم الوكيل. بكون عم بشرح بلتين مع زبون برجع. بالنسبه لي هاي الستبس اللي انا، هاي الخطوات اللي انا مشيت عليها. هلا انا شارح عن الترانزستور الموسفيت. في بعض الاصدقاء يا شباب بكون عندهم مضروب مثلا ترانزستور الموسفيت والاي سي وشويه قطع بالارض تحت تمام. شو يعني بالارض؟ يعني الداره تاعيتها بتكون محروقه، فبيغيروا كل شيء، بيوصلوا لموضوع الترانزستور بيلاقوا انه يي مش نفس الرقم. يعني لنفترض جبت انا هيدي البورد تمام، غيرت كل القطع، شلتهم كلهم هن ذاتهم، ركبتهم هون، وصلت لترانزستور الموسفيت. اي طب هيدا صغير وهيدا ترانزستور الموسفيت هون كبير، شو بدي اعمل؟ الصراحه يا شباب انا بالنسبه لإلي برجع بقول هيدي خبرتي الخاصه، اكثريه ترانزستورات الموسفيت للباور بهول البوردات بيكونوا ما يقارب نفس التعديلات. هلا انا حاطط الفولت ماكسيموم، يعني مثل بقولوا بين الدرين والسورس، يعني هون بيتحمل 650 فولت. فلنقول الجهد لحديت هلا متفقين انه كل الباورات نفس الجهد، نوقع بمشكله الامبير. عاده اكثريه الترانزستورات يا شباب هي بتتحمل، بيكتبوا لكم عليهم الكرنت المارق بالدران هو ما يقارب 5 امبير 6 امبير 10، ما بتوصل ل 10 امبير، بس في بعض الترانزستورات ايه هون بتوصل للامبير. هون انت كيف بتحدد عطلك؟ انه هيدي البورد 32، فاكيد ما بشيل الترانزستور بحطه على بورد 50، انه اكيد حيكون السحب التيار الكهربائي اعلى. يمكن نفترض هيدي 32 وهي 32، هذا ترانزستور تاعولها كبير، هاي ترانزستور تاعولها صغير. اذا ما كان عندك انترنت وما قادر تعرف الداتا شيت تاعولهم، انا بالنسبه لي الترانزستور هيدا بيمشي محل هيدا. انا عم بحكي عن خبرتي الخاصه، ما بدي اقول على مسؤوليتي الخاصه كمان، بس انا عم بحكي عن خبرتي الخاصه ومسؤوليتي وانا مسويها ومتفق عليها، لانه تقريبا نفس الترانس الفريت ونفس الاي سي نفس الدرايف نفس كل شيء كله تمام 100%. اوقات يا شباب انا كمان بعدل هول الترانزستورات الصراحه، هول الترانزستورات انا اوقات بعدلهم بس مش كلهم، لانه بتفرق معك بعزم الامبير. برجع بقول بعزم التيار الكهربائي، بتلاحظ انه اشتغلت بس بدها تضوي بترجع بتفصل، بكون سبب انه ترانزستور الموسفيت ما بيأدي وظيفة التيار الكهربائي تاعيته، او بتكون المقاومة، انا هيدي كتير بشدد عليها، الدرين والسورس بس يشتغل الترانزستور هيدا بصير في مقاومة داخلية ما بين الدرين والسورس. هون نحن بنحكي ب 0.5 اوم 0.6 0.7 8 اوم، هذا كله له علاقة. فهون كمان الريزستانس الداخلية بين الدرين والسورس هيدي كمان لها علاقة. في بعض الترانزستورات بيشددوا على الجهد ما بين الجيت والسورس، بتلاحظوا بيكتبوا 10 فولت 5 فولت. هاي الامور مثلا كمان إلى في حال كان ترانزستور مثلا حجمه صغير او حجمه كبير، او بورد صغيره او بورد كبير تمام. واكيد كلهم بيكونوا تشانل ان، ما في تشانل بي، ولا بحياتي انا شفت تشانل بي. انا بالنسبه لي كمان بشرح لموضوع اجر السورس.
فبالنسبة لي يا شباب لموضوع هيدي الريزيستانس، الكاتب أنا مقامي صفرية دايما، هي مثل فيوز فينا نقول، هي بتكون بين السورس والبارد بكل البوردات، إن كان باور عادي من هول الكبار ولا إن كان بورد عادية، دايما بعجر السورس بكون في مقامي صفرية. ليكن هون كلهم شايلهم، دايما بتكون مثلا هون جاي اس ام دي جاي ار، وين ضاعت، جاي ار 220 يعني 0.22 مش 22، هذه ار 2. خليني نتاكد، بس انا اكيد انه هاي صفريه، ان شاء الله اقدر اقيسها بيد وحده. خلينا بس اقيسها ثاني شوي. اوكي شباب، بس هلا انا مثبت ايدي على الريزيستانس، دائما بتكون قيمتها 0.2، يعني هلا هي ما حتقرا لي اياها الريزيستانس 100% لانه محطوطها بالبورد. اللهم صل على، فهي بتكون 0.22، فبتكون دائما هي الريزيستانس هاي صفريه يا شباب. تمام، بس علقت الساعه. اوكي، فبالنسبه لإلي الملقط يا بتكون اس ام دي يا بتكون ريزيستانس عاديه. وين في ريزيستانس عاديه حياها هون. بنلاحظ هيدي الريزيستانس قديش يا شباب، بنلاحظ المكتوب 3 0 فضة ذهبية، يعني 0.30 أم، يعني 0.3 أم. تمام، فهذا الموضوع كمان ننتبه له، هيدي الريزيستانس ما بتكون بالواحد أم أبدا، دايما بتكون بالصفر. اللهم صل على، دايما الدران دغري بكون رايحة على الترانس الفريت، وبكون في له أكيد دارة التنعيم، هيدي إجباري تكون ملاحقة كل بورد بخص الترانس الفريت. فهيك يا شباب انا قدرت اصلح التلفزيون باسرع وقت، وكيف شو الخطوات اللي مشيت عليها، وكيف انا بقدر اشتغل بهذه البورد. هلا في حال اذا كانت البورد مولعه، يعني والع البورد، بتصير انا معي، صارت معي عده مرات بيوصلني هيك بورد بلاقي مفحم فحم، خلص يا بضطر انا اقول له للزبون غير البورد، او اذا كان قليل منه انا الصراحه بلجا شرحت ببعض الفيديوهات، لما افترض هذا البورد شغال بشيل الترانس الفريت هذا، بقص هذا القسم، بشيله بحطه هون، بوصل الاجرين هولي على هذا الترانس، وطبعا بنتبه لدارة العزل بتكون ما بين البورد الاولى والبورد الثانيه، وهكذا بيشتغل نظام. بعتقد في فيديو لي انا على اليوتيوب شارح عنه هذا الموضوع. انا انتبهت في بعض الفيديوهات ممحيه من عندنا اليوتيوب، ما بعرف ليه، حقوق نشر ما بعرف شو، بس بالنسبه لي يا شباب انا هيك بكون شرحت خطوه بخطوه كيف قدرت اصلح هذا التلفزيون. برجع بقول شرح سريع. اول ما استلمت التلفزيون كان ملف التحريض، ملف التنعيم هذا كان فائع يحوي مع الفيوز، غيرتهم، لاحظت انه الكاباستر قبل لقصة الديودات ولا واحد مضروب، كاباستر نظيف، ما في شيء عمل شورت ولا كور سيركويت، خلص غيرت، حطيت بالكهرباء، لاحظت انه الكاباستر عم يضل مخزن، شيء عم يضل مخزن، عم يضل معبي كهرباء، ما في تفريغ وما عندي اوت. دغري شلت فضيت الكاباستر، قست على الاوت على الديود 12، ما في شورت ما في كور سيركويت، الديود ما في عفوا اضاءة اللدات ما في شورت ما في كور سيركويت. لجأت لهون فحصن لهون ريستانسات وحده وحده، ما في شيء فاصل، كله تمام. فدغري لجأت للاي سي مولد النبضات لترانزستور الماسفيت هيدا، لاحظت تبعت الرسم اللي انا دائما اكون حافظها براسي، يعني هول التوصيلات كلهم نظامي 100%. فدغري شكيت بالاي سي، يلي سويته شلت الاي سي يا شباب، حطيتها على جنب، وجبت بورد انا واثق انه الاي سي تاعتها شغاله، لاحظت انه هي كمان نفس التوصيلات تاعتها هاي، ما اهتمت بالرقم، شلتها حطيتها هون، اشتغل التلفزيون تمام 100%. تمام، وهيك انا بكون صلحت البورد على السريع. أه حشيلهم لهون، هاي حجرب لكم اياها. انا كان لازم اجرب من الاول، بس لقيت معي شويه وقت قلت بصلح قلت بشرح. هلا انا حاطط بالكهرباء يا شباب، بس مني كابسه الكبسه. خليني بس ثبت اجر البارد بالبورد على الملقط ثانيه. اوكي يا شباب، بس اللي سويته انا جهزت البارد للميلتي متر على البورد. هلا بشغل، بحط على ال 12، عفوا ليك حاطط على ريزيستانس، هاي اكثر مشاكل ضرب الميلتي متر بالقصص سميح عندي فلوك. المهم 12 فولت نظامي 100%، حتى 12.2. الديود اللي بيخرج لبورد الاناره 38. فخلص انا هون شغلي تمام 100%، ما في داعي اقيس شيء بعدين. تمام، هلا
هيك انا بكون صلحت التلفزيون يا شباب وكله 100%. خليني نطفي. اي سؤال اي استفسار يا شباب، اللهم صل على النبي، فيك تحكينا بالتعليقات على اليوتيوب. اي تحليل اي انا مثل بقول بتقبل الاراء كلها. بيدن الله اكبر. فيكم تحكوني على التليجرام، تحكوني على الخاص، واعيد واكرر ما بجاوب على السوفتورات، ما عندي سوفتورات، ما بطلب سوفتورات. في عندي بالجروب على التليجرام يا شباب بعض السوفتورات المخزنه، يلي بدك اياه بتلاقي طلبك خده، وادعي وادعي والكتر لا خير اللي حاطه هذا السوفتر. بالنسبه لي حبيت شارككم هذه المعلومه لا يلي ما بيعرف يلي بيعرف. اذا عندك اي ملاحظات فيك كمان تعطينا اياها مشان نصلح ونوصل المعلومه مضبوطه للاشخاص. ما تنسونا بدعواتكم يا شباب، ما تنسونا بارائكم الجميله ودعمكم للقناه. والحمد لله انه شوي شوي عم بتزيد الشانل، بس انا مستغرب ليش الفيو ما عم بتزيدوا، ما بعرف ليه، لانه انا عم بشرح بابسط الطرق بسلاسه يعني. اللهم صل على النبي. هلا صار فيني اقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته and see you later. باي باي.